السلام عليكم. بعد الخطاب الملكي السامي نتاع البارح، خطاب صاحب الجلالة احتفالا واحتفاء بذكرى المسيرة الخضراء في الذكرى 49، الخطاب تفرجنا له جميع، خطاب قوي بمضامين قوية برسائل قوية. اليوم كنستنى وكنقلب على ردود الأفعال من العالم الآخر، والو. وتقول أثبت العالم الآخر أنه فعلا في عالم آخر، العالم المتجمد أثبت فعلا أنه متجمد. الجمود يا جدك، أجمد، كلشي جمد، مازال كيتشاوروا، مازال تالفين، اش غنقولوا، اش هو هاد الشيء، في انتظار انهم يوصلوا لموقف اللي يتفاعلوا به مع هاد المفهومين الجديدين. دعوني اقترح على وزير التربية الوطنية تاعنا العام الجاي، السيد الوزير دابا هاد العام اللي عطاه الله عطاه، على مستوى المقرر نتاع الجغرافيا، شوفوا كديروها العار الا ما تزيدوا العالم الاخر. دابا يعني نقراو العالم الواقعي الحقيقي اللي كاين اللي عايشين فيه، ونقراو العالم الاخر، المقومات نتاعو، المرتكزات نتاعتو، الاستراتيجيات والبنى الاجتماعية نتاعتو، حتى على مستوى التفكير السياسي والمنطق ديال التفاعل مع المستجدات الدولية، كيفاش كيخدم الاقتصاد نتاعو، كيفاش كيطور الانماط ديال الانتاج لديه. خصنا نقراو على العالم الاخر، رغم انني متاكد انه غادي نعياو نقرا وغادي نفهمو، ولكن غادي نفهمو اننا لن نفهم يوما العالم الاخر. دابا نمشيو للعالم المتجمد، دائما مع السيد الوزير تاع التربية الوطنية ديالنا كنقولوا له يزيد قطب ثالث، غادي يكون القطب الشمالي، القطب المتجمد الشمالي، القطب المتجمد الجنوبي، والقطب المتجمد الشرقي. تزاد لنا واحد القطب متجمد شرقي، لانه فعلا كيبان لنا 62 حتى لدابا كلشي مازال متجمد، نفس انماط الانتاج على المستوى الاقتصادي، نفس انماط الانتاج على المستوى الفكري، نفس انماط الانتاج على المستوى العقائد العسكرية، نفس نمط الانتاج على مستوى العلاقات الاجتماعية والرؤية ديالهم للعالم، نفس النرجسية المنتفخه المتنكعزه اللي كيشوفوا بها ارواحهم، نفس ال logique، لا الفوق لا في الوسط لا تحت، جميع البنى لا التحتية لا الفوقية، متجمد. و d'ailleurs زوينة d'ailleurs ياك، و d'ailleurs قالها السفير نتاع الجزائر، نتاع فرنسا في الجزائر، السفير السابق، دوز تما سنوات يمكن اكثر من عقدين من الزمان، يعني فهم مزيان وعرف مزيان وقرا مزيان البنية ديال البنية السياسية والحاكمه في الجزائر. اش لقى؟ راه كاين حوار راه منتشر جدا في مواقع التواصل الاجتماعي. هذا السفير هذا تكلم على هذا الجمود، تكلم على ان الرؤساء اللي حكموا الجزائر كتختارهم المؤسسة العسكرية وما كاينش استثناء. من هو وصلها حتى الشاذلي، من الشاذلي وهو جاي نفس البنية بن عمي اختارت بنفس الطريقة الرئيس اللي كيقدموه الى ما يسمى بالانتخابات. وتكلم على شروط خصها توفر هذا السيد هذا، وكيفاش كيخدموا له حتى الارانب نتاعو وكيفاش كذا، وحتى العقائد بين مزدوجتين السياسية والعسكرية اللي حاكمه كيفاش بقات fixe و stable، متجمده جامدة، مما جعلها في عالم اخر. لان الجمود مع الوقت كيخليك في عالم اخر، لان العالم الحقيقي يتطور، يغير، يتغير، يتفاعل، يصحح، يتجدد. يتقدم. ولكن ملي كتكون متجمد فالاكيد انه مع الوقت كتبان عالم اخر، يعني تستحق انك تحط في المتحف، تدخل للتاريخ، تدخل تقرا وتدرس، وال paradigme نتاعك يولي paradigme جديد. خصو يدخل للعلوم السياسيه، خصو يدخل للفلسفة نتاع السياسه، خصو يدخل للعلوم الاجتماعيه، هذا ال paradigme نتاع العالم الاخر. ها والله العظيم بالله كان بالكم كنضحكوا كنطنز، ولكن الامور خصها فعلا انها تدخل للمتحف. الجغرافيا تكلمنا عليها، وملي كنقولوا المتحف كنقولوا التاريخ، اذا كنقولوا حتى المقررات نتاع التاريخ خاص يدخل فيها هذا المفهوم باش يتدرس عاود. رغم انني النتائج انا كنقولها لكم من هنا، النتائج ديال الدراسة وديال البحث في هذا المجال هذا سنصل الى نتيجة مفادها اننا تفهم حتى تعيا، وتفهم في التالي بانك ما غادي تقدر تفهم هذاك العالم الاخر، وبالتالي خصك تكون معاه حازم، خصك تكون معاه صارم. وداك الشيء اللي تلمستو انا البارح في الخطاب تاع صاحب الجلاله، خطابات سابقه فيها مبادرات كثيره، فيها اشارات، فيها رسائل واضحه، فيها رسائل ضمنيه، فيها المرموز، فيها الصريح، فيها الضمني. يا ودي ما لكم حاجه، يا ودي حنا خوت، يا ودي اجيو نشوفوا كي نديروا لهذه المنطقة ديالنا التكامل الاقتصادي، اجيو نشوفوا كيفاش نديروا نقويو ذواتنا. والو يا بلادي، بغيت الاطلسي مرحبا، شد الصف، شد الصف، راه كاين دول اخرى خدامين معاها دابا، كنطوروا معاها الفكره، وملي غادي نبداو ان شاء الله معاهم ديك الساعة نشوفوا الملف نتاعكم. كاين ابن عمي مالي، كاين نيجير، كاين تشاد، كاين بوركينا فاسو، هما الاولى. انتم يمكن 2040 2050. هذا الفهم ديالي الاخوان، ماشي هذا التفاعل نتاعي باش نفرقوا بين المستويين، فهمتي يا ابن عمي؟ اما باش تبقى في العالم المتجمد نتاعك، يعني تتوقع او تنتظر ان ثمة شي طريقه عبر صندالستان باش توصل للمحيط الاطلسي، انسى، انسى بن عمي، انسى، انسى، خليك متجمد وخليك اخر. حنا صافي راه لقينا شنو غنديرو، تايقين في راسنا، كاين استراتيجية ديال الخدمه، كاين انفتاح على افريقيا، انفتاح على امريكا اللاتينية، انفتاح على الميريكان ديال الشمال الفوق، انفتاح على اوروبا، كاين المشروع نتاع الغرب ديال افريقيا. امار بن عمي، وانت خليك حاصلها مع فرنسا، خليك حاصلها مع المهم الموضوع نتاع فرنسا وداك السفير انا غندير فيه فيديو واحد اخر غدا، صافي استناوني غدا غندير فيه فيديو اخر. يلا بسلامه الخوت، bye bye، بيبا، بسلامه بسلامه، bye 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 bye. الجزائر موجودة منذ 2,200,000 سنة، والجزائر هي يعني أم الدنيا كما يقول.